قام سمو ولي العهد الشيخ نواف الأحمد الجابر الصباح حفظه الله بزيارة إلى الإدارة العامة لأمن الحدود البرية إدارة الحدود الشمالية مركز التحرير، واستمع سموه إلى شرح مفصل عن طريقة عمل المنظومة الأمنية المتطورة والتقنية المستخدمة والتي تعد الأحدث على مستوى الدول المتقدمة في نظام حماية الحدود، ومشيدا سموه حفظه الله بالجهود الكبيرة التي يبذلها رجال أمن الحدود وبكفاءاتهم وتفانيهم وإخلاصهم في عمله. وهذا ثقتنا فيهم أبناء الكويت، هم اللي مسؤولية أمن بلدهم حقيقة، هم اللي مسؤولين عنهم وقائمين بدورهم على أكمل وجه. شكرا. وأنا نهنيك أنت ونهن أنفسنا في هذه اللقمة الشبابية اللي حافظين على أمن حدودهم. طبعا الشيء تطور الآن، يمكن حصل تغيير وتم غير الأجهزة والتكنولوجيا اللي وصلت، بس اللي يفهمها الإنسان هو اللي يديرها وهو اللي يعرف شلون يديرها. وهذا أملنا إن شاء الله في شبابنا، وطن كل الثقة فيهم إنهم قائمين بدورهم وقائمين على أكمل وجه. فهذا اللي يعني حبيت أهني الجميع على أعيادنا الوطنية، ونقول لكم تحيات سيدي صاحب السمو لأبنائه رجال الأمن والعين السهرة، احنا نسميه العين السهرة على أمن البلد، وأنتم اللي على الحدود يعني حقيقة قايمين بدونهم أكمل وجه. نشكرهم على مجهودهم وحرصهم، مجهودهم الكبير على أمن بلدهم، والله يوفق الجميع على رؤيتكم. كان باسم أخواني الخير ولمنطقتنا ولبلدنا، وهو على قيادة رائدنا ووالدنا بعد القوات المسلحة صاحب السمو الله يحفظه، طول عمره ويحفظه في الصحة والعافية ومديد الأمر إن شاء الله. وأقول كل عام أنتم بخير إن شاء الله، ونزيلكم إن شاء الله في كل وقت، والجميع بخير وصحة وعافية، وبارك الله فيهم إن شاء الله. مساكين من قطعين قاعدين على الحدود، وعياد أبنائهم ونسائهم وعائلاتهم في الكويتهم، كلها خدمة وطن، صحيح خدمة وطنهم، يضحين في كل شيء من أجل خدمة وطنهم. صحيح. بارك الله فيكم يا شباب، وانتم قدوة، انتم العين الساهرة لبلدكم، وفقكم الله لخدمة وطنكم، بارك الله فيكم، وان شاء الله نشوفكم دائما بصحة وخير ان شاء الله. واليوم طال عمرك اعياد وطنية، وجيتك لنا طال عمرك عيد، وتشرفنا بالسلام عليك عيد. اليوم عيد مجيد وبعده بيوم عيد، يا سيدي في حضورك تكمل أعيادنا، في كنت بالذات يكمل كل وجهة القصيد، يا من بعطفه علينا من زمن سادنا لقلت بونا ونحبك، ويش فيها جديد؟ هذا الذي علمونا عنك أجدادنا، وحنا نحبك وحبك باللحم والوريد، وعلى محبة سموك شبوا أولادنا، وحبك لدارك وشعبك عارفينه وكيد، لو نكشف ضلوع صدرك خلفها بلادنا، لك المشاعر تدافع
فوق خضر الجريد ما هي مشاعر تزيف، أنت مجوادنا يا أسرة الخير،